هاني شو، نهارك سعيد وصباح الخير. نهارك سعيد، صباح الخير. مشاهدي نهارك سعيد، فقراتنا متنوعة وبالفعل فيها حاجات مهمة جدا جدا جدا، وفيها طبعا ترفيه. وبالفعل معايا هاني شو. على فكرة هاني صباحا مدرس وليلا ساحر. وعلى فكرة هاني مثل مصر في مهرجانات كتيرة قوي خاصة بالسحر. نهارك سعيد يا هاني. نهارك سعيد. ايه الشنطة اللي انت طلعت منها بتاع 4 علب دي؟ ايه جبتها منين دي؟ دي الفلاور بوكس، المفروض دي صناعة هندية. صناعة هندية، تمام. هاني خلينا نتعرف عليك اكتر. بس انت مدرس ايه اساسا؟ انا مدرس صنايع، ثانوي صنايع. والله ده الصبحيات وبالليل السحر. تمام. بتوفق ازاي ما بين الاثنين دول؟ ما هو في فرق، الصبح حاجة وبالليل حاجة. بالليل بقى بيبقى الشغل والحفلات، اعياد الميلاد. انت بتقول او عندي في السكريبت انك انت بتمثلت مصر في مهرجانات. زي مهرجانات ايه؟ مهرجان صلالة في سلطنة عمان، مهرجان هلا فبراير الكويت، مهرجان دبي، واخر مهرجان كنت في المغرب، مهرجان الرباط للالعاب السحريه. مهرجان رباط للالعاب السحريه ده ايه يعني؟ منظمه مثلا خاصه بالسحر مثلا في العالم العربي، ولا ممكن بلاد تانية من بره لا، جميع البلدان. ده مهرجان عالمي بيتعمل كل سنه، ساعات بيبقى في مراكش، في الرباط، في الصويره. فالسنه دي اتنظم في الرباط، وكان على اكبر مسرح، على المسرح الوطني محمد الخامس في مدينه الرباط. هاني دايما كلمه السحر دايما موجوده طبعا في القرآن الكريم، موجوده في الاديان السماويه، وموجود موضوع السحر. تمام. انما الالعاب السحريه ما فيهاش سحر. ما اكيد احنا لازم نفرق بين السحر الحقيقي والعاب الخفه. طبعا السحر اتذكر في القرآن، انما احنا اللي احنا بنعمله ده العاب خفه، العاب مهاريه بتعتمد طبعا على خفه اليد والتكنولوجيا والاجهزه والمعدات والخامات والماتيريالز. فطبعا في فرق كبير بين السحر والعاب الخفه. طيب لو احنا ما عندناش الادوات بتاعه السحر، يعني انا شفت العصايه الغريبه دي. طبعا العصايه دي مش اي عصايه انا هديها لك هتطلع لي منها ورده. اكيد طبعا. صح؟ اكيد. يعني معناها ان هي اوريدي مصنعه عشان في الاخر تدي الصوره انك انت عصايه وبتتقلب ورد. تمام. لو ما فيش العصايه دي اللي مصنعه في الصين ولا في اليابان ولا في امريكا ولا في اي حته، تمام، هيبقى في ساحر؟ طبعا. ازاي؟ احنا ممكن لو ما عندناش معدات او عندنا اجهزه، احنا بنشتغل بايدينا.
بنجيب مثلا عمله بنغيرها، بنحرق عمله بترجع تاني. طبعا العاب الكوتشينه مش محتاجه معدات، بيبقى فيها طبعا حاجه اسمها مانيبيوليشن كارت، ان احنا نجيب كروت من الهواء نرمي على الارض، نجيب كرة فاضيه، كل ده مش محتاج معدات او ماتيريالز كتير. طب بما انك انت يعني بتمثل مصر، هو في سحرة تانيين مصريين بيمثلوا مصر في مهرجانات خاصة بالسحر؟ ما تعرفهم. طيب انت طبعا شفت ديفيد كوبرفيلد اللي هو الساحر العالمي ده اللي احنا دايما كنا بنشوفه في التلفزيون. ايه تعليقك؟ ايه هو بيلعب السحر ده ازاي؟ او الخفة بتاعته دي جاية منين؟ هو صراحه هو ليه اه هو شغله على الستيج، بيعمل حاجات طيب بدون قطع كلامك بس خلينا عندنا خطأ فني بعد اذنكم مشاهدين نهارك سعيد، هنروح لفاصل سريع بس نصلح الخطأ الفني ده ونرجع مع هاني شو. هاني شو الساحر اللي بيمثل مصر في كثير من المهرجانات، وكنت بسأله عشان لو كان الصوت كان فيه مشكلة في الفترة اللي فاتت، كنت بسأله على ديفيد كوبرفيلد اللي احنا دايما بنشوف الشو بتاعه او العرض بتاعه الخاص بالسحر، وتعليقك ايه على ديفيد كوبرفيلد والالعاب بتاعته؟ هو قلت لحضرتك في شقين من ديفيد بيشتغلهم. الشق الاولاني شغل الستيج، طبعا البط والحمام والكوتشينه والمناديل ده جميل جدا وممتاز فيه. الشق الثاني اللي هو خيالي شويه، وانا طبعا ما بفضلوش ان هو يطير يخفي برج يتنقل من مكان لمكان، ده كل الكلام ده بيعتمد على التصوير وزي تصوير تكنولوجيا خدع كاميرا، طبعا بيكون كل اللي معاه جمهور ستاف كامل فبيساعده، فطبعا دي بتبقى خياليه شويه، فالجمهور طبعا ما بيصدقش الحاجات دي قوي. انا لما بشوفه قدام وجها لوجه وبيعمل شغل كوتشينه او حمام او الكلام ده كله بيبقى مقتنع اكتر. طب يعني ما هو برضو الخدع اللي انت بتقول عليها دي طبعا الخدع السينمائيه او الخدع اللي دايما عارفينها طبعا 100% ممكن يكون، لكن في بعض الحاجات بيبقى مشغل الكاميرا طول الوقت بدون ما يعمل مونتاج او بدون ما يبقى فيه تريكه يعني. لا صعب، لازم يبقى فيه تريكه، لازم يكون في قط، لازم. يعني حكايه انه يخفي انسان وبعدين يرجعه ده، ما على فكره بعض الاحيان بيحصل ده على المسرح. لا مش متصور. لا انا ما بتكلمش على الاخفاء، الاخفاء ده سهل جدا وانا بعمله، انا بتكلم مثلا ان هو يخفي برج التمثال لما عدى سور الصين العظيم. طبعا الحاجات دي حتى كلها، الاختفاء اللي على المسرح لشخص او لحاجه معينه دي برضو سهل. تركه من ضمن تركات السحر عارفينها طبعا وسهله جدا. طب هاني يعني اشرح لي بدايتك ازاي، يعني اكيد انت كنت طالب وبعدين بقيت استاذ زي ما بتدرس يعني. طب السحر جاي امتى في حياتك؟ هو انا طول عمري بحب اتفرج على سحرة في التلفزيون، مثلا منهم بول دانيال شو. كنت بستغرب ازاي بيعمل الالعاب دي، فمن ساعه ما شفته حبيت اللعبه، بقيت اشتري بمصروفي العاب بسيطه لغايه ما صدفه رايح انا مسرح فقابلت دكتور رأفت الحلو، فقلت له انا عايز اشتغل ساحر، فقال لي كده على طول، فقلت له يعني يا ريت ممكن اشتغل، فصراحه وقف معايا وقفه كبيره قوي، وقال لي تعالى تاني يوم على طول، يعني تخيل حضرتك قال لي تعالى تاني يوم اشتغل. فعلا طلعت على المسرح وهو دعمني معنويا وماديا وكل شيء. فواحده واحده الحمد لله ما بقيت هاني شو. طب انت لما رحت له دي انت كنت اوريدي بتلعب العاب بس بسيطه جدا بدائيه؟ زي ايه؟ يعني مثلا منديل بيختفي، كوتشينه، كوره تروح مكان وتيجي من مكان، حاجات بسيطه جدا. طب الحاجات البسيطه دي اللي دايما يعني خلينا يعني ايه نعمل حاجه اكسكلوسيف لمشاهدي نهارك سعيد، حكايه ان المنديل اللي بيختفي ده جوه الايد. تمام. مش هنقول لك قول لنا كل اسرار كل الالعاب، انما قول لي السر ده لان كل الناس بنشوفها، يعني كل السحره في العالم كله بنشوف المنديل وايديه فاضيه ويروح حاطط المنديل ما بقاش موجود. تمام. ده بيحصل ايه؟ لا ده سهل جدا، هو في كمان طريقتين في اخفاء المنديل. اول طريقه بيكون معاك المنديل ومربوط باستيك داخل الكم، تمسك المنديل بتحطه في ايدك وفجاه بتسيب ايدك، المنديل كله بيجري جوه الكم تبقى ايديك فاضيه. حلو. ادي اول طريقه. حلو. الطريقه الثانيه المبتكره شويه، بيبقى في صباع موجود في قلب الايد، بتشيله بتحط فيه المنديل، تلبس صباع تاني، تعمل ايديك كده ما بيبانش، بيبقى المنديل نفسه جوه الصباع. يعني الصباع اوريدي زي طربوش بيتحط على الصابع على اساس ان هو بنفس اللون الجلد بنفس اللون، بحيث انك انت تروح مركبه تاني خلاص مش باين. تمام. طب انت في عندك ايه العاب تانية ممكن هتورينا ايه تاني؟ في العاب كتير. ايه زي ايه؟ ادينا فكره الاول قبل ما اسمع تقوم. في مثلا في لعبه جميله، حبل بيبقى حبل عادي وبشاور عليه بيقف، بيسمع الكلام بيطلع فوق بينزل تحت.
لا لا لا. حبل لذيذ جدا. حلو، وايه تاني؟ في برضو تريك انا بحبه قوي، متميز بيه جدا، التريك الشماسي. بحبه جدا قوي. حلو، وايه تاني؟ في حاجات كتير قوي. طب جمهورك وانت بتلعب الالعاب السحريه دي وانت في المهرجان، انت بتبقى على المسرح بقى وبتأدي الدور بتاعك او الشو بتاعك، تعليقاتهم ايه؟ هو عامه الساحر عامه بيعمل اكيد في المهرجان ما بيبقاش فيه اطفال. بيبقى فيه طبعا، بيبقى فيه اطفال اكيد طبعا. لا انا قصدي المهرجان ده بيبقى فيه لجنه مثلا تحكيم، هل في لجنه بتشرف على الالعاب، التقييم قصدك على الابتكارات؟ تمام. يعني دلوقتي مثلا بالنسبه لمهرجان المغرب بيكون مثلا في مجموعه كبيره من السحره على مستوى العالم، كل ساحر بيعمل التريكس الجديد اللي عنده، او ممكن يعمل تريك قديم مثلا اتعمل قبل كده بس هو اضاف ليه، لازم يضيف ليه حاجه معينه تدل على شخصيته. طب انت في المهرجان الاخير ده انت عملت اضافه ايه؟ الشماسي. الشماسي اللي انت هتوريني دلوقتي ان شاء الله. طب سعاده المخرج ممكن نبتدي ونشوف الفقره الجايه؟ اتفضل يا فندم، اتفضل حضرتك. دي الفقره اللي انت عملتها في المهرجان وفيها تجديد. بس طبعا كانت شماسي اكتر من كده، حوالي 12 شمسيه. بس طبعا عايز مساحه شويه وعايز تجهيزات. المنديل يطلع منه شمسيه 2 3 4، بملى المكان كله شماسي. الله الله الله. طب ما ملتلناش ليه الاستوديو؟ المشكله الوقت قول لي ازاي بيحصل التطوير؟ يعني انت بتشوف مثلا، هل بتشوف حد غيرك لعب لعبه معينه فانت بتبتدي تفكر ممكن تطورها ازاي؟ هل انت ممكن تبتكر حاجه جديده ولا صعب؟ طبعا. لا طبعا، يعني حكايه حضرتك الشماسي في البدايه اساسا اسمها برودكشن بوتل. ان الساحر بيجيب 3 مناديل والاكل بيطلع منها ازازه. طب انا قلت طب دلوقتي 3 مناديل يطلع منهم ازازه واحده ما ينفعش، فانا ابتكرتها وطورتها ان انا من خلال ال3 مناديل يطلع شمسيتين و3 و4 لغايه 12 شمسيه. حلو. برضو يعني ايه يعني كده؟ برضو انت بتشوف حاجه وبتحاول تطورها عليها. تمام. طب ما فيش حاجه ابتكار؟ يعني حاجه جديده انت عملتها ما اتعملتش قبل كده، حدش عملها قبل كده؟ العاب جديده؟ ما حاولتش تخش في الحته دي؟ لا انا ممكن احدث بس. وكمان ببتكر، بس دلوقتي حاليا يعني بالنسبه للصناديق، صناديق التقطيع انا برضو يعني في حاجه انا بدخلها، يعني طبعا الصندوق ده موجود طول عمره. بس انا ادخلت عليه تعديل ان هو بيبقى صغير شويه غير البدائي اللي يكون كبير قوي، وقللت حجمه شويه. امتى بيطلبوا هاني شو؟ لما يحصل ايه؟ فانت الايفنت اللي انت بتروحه، يعني ايه اكتر المناسبات اللي انت بتروحها عشان تعمل الشو بتاعك؟ مهرجانات طبعا ده اساسي، اعياد ميلاد، وكمان حفلات الافراح بشتغل فيها برضو عادي. في جميع المناسبات. في جميع المناسبات. اسبوع كمان. اسبوع. طيب مفيش حاجه خاصه بال يعني في الافراح كمان؟ افراح يعني للكبار كمان؟ طبعا. اوكي. طيب عموما احنا بنتمنى لك كل التوفيق ونورتنا في البرنامج، ونتمنى لك انك انت تبتكر اكتر واكتر ان شاء الله في مجالك. ميرسي جدا ليك. مشاهدينا نهارك سعيد. زي ما انا قلت، نهارك سعيد دايما في فقرات متنوعه، من السياسه للاقتصاد للصحه للجمال للتجميل للسحر، فقرات متنوعه. استنوا الفقره الجايه.